جيس مينا وجو فجنا بسم الله تونا وجو توربا وجو توربا كي متونغا لويرا كوموي لويرا كوم كو حام لويرا لي لويرا كا اسماء لون دو اون خلغا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وهم لك صلوا الله رسول صلى الله عليه وسلم قال ما ثواب اين كون لكم ان الله عليه وسلم توري سبحان الله أنا إن شاء الله يكون توشا في حديث لا يبقى ها أقول أهل السنة أهل الحديث هاي الرواية وهم نعمل قال تركت أمرين الله رسول الله تركت أمرين لن تضلوا نقول قولهم أني غفر ممني أسيدي قولهم أني سه لن تضلوا لموت نروي ولا الظالم لم تضلوا كذبنا نقول لموت نروي لما نروي